अपने दिलों की सारी अपने दिलों की सारी सियाही मिटा दिए। अरे रो रो के रूठे रब को, रो रो के रूठे रब को खुदा बना दिए, खुदा बना दिए। रो रो وقضي عذاب العقاب الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرفون به القوم الظالمين. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فآمنوا وأصلحوا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا قال نعم وإنك لمن المقربين قالوا يا موسى وما هذا الملك
يشركون قال قال أنا فلما علموا السحر وأعين الناس واسترهبوا وجاءوا بشيء غريبا فأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون وإلى السماوات وعلى كل شيء وهو على كل